سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. كنتمنى تكونوا لاباس، صحتكم لاباس. مبروك عليكم هذا الشهر رمضان، يدخل عليكم ان شاء الله بالصحه والعافيه وطولة العمر. اليوم باش نشارك معكم شباكيه اللي كتجي هشيشه وكتجي شاربه العسل، كتجي زوينه. كنتمنى باش تجربوها ان شاء الله، ولا جربتوها ما غاديش تندموا. كيف ما شفتوا راه كتجي رائعه، وطريقه ديال التشباك سهله وكتجي بحال هكا بحال الوريضه. المهم كنتمنى باش تجربوها هانتوما. ندوزو ان شاء الله المقادير وطريقه التحضير ان شاء الله على بركه الله. المهم بنات، عندنا في المقادير كما كتشوفوا عندنا واحد المعلقه ديال القرفه، عندنا واحد الضويمه ديال الزعفران، يعني اللي عنده الزعفران حر يستعملها، انا نستعمل غير هاد الضويمه. عندي واحد الكاس عامر ما بين الزيت الروميه والزيت البلديه، عندي كاس ديال الزبده كيف ما كتشوفوا ما عامرش، وعندي هنا واحد المعلقه ديال حبه ديال النافع، ومعلقه ديال حبه الحلاوه. عندي هنا الزرجلان اللي مطحون مزيان، واحد 150 غرام. الا بغيتو ديروا 100 غرام او 50 غرام تاع اللوز. عندي هنا واحد الخماره، عندي واحد شويه المسكه الحره مدقوقه، وعندي هنا واحد شويه الخميره، عندي شويه الملحه، وعندي هنا واحد نص كاس ديال الخل، وعندي هنا واحد القرعه ديال رابعه ديال الماء الزهر كيف ما شفتوا، وعندي واحد الكيلو تاع الدقيق اللي غادا نغربل. واحد اصفر بيضه نسيت ما حطيتهاش، غادا نجيب معلقه، غادا نضيف معلقه ديال القرفه كيف ما شفتوا ما عمرش بزاف. غنضيف معلقه ديال النافع، حبه الحلاوه كيف ما شفتوا درت النافع وحبه الحلاوه. غادا نضيف هاد ندير حفيره، هاد الجلان كيف ما شفتوا راه منيل مطحون مزيان. هانتوما الا عندكم هاكا الماكينه ما كنطحش بزاف ديروا غربلوا صافي. غندير هاكا المسكه الحره، درت المسكه الحره. ندير شويه الملحه، ندير هاد الزبده والزيت، ناخذ واحد الكاسرونه هي كدوب فيها الزبده، وندير فيها هاد الماء زهر، وندير فيها الضويمه ديال الزعفران باش تعطيني اللون. وهاد نص كاس ديال الخل، هانتوما نص كاس ديال الخل. نردها فوق البوطه هكا يسخن ليا شويه. صافي رديت هذاك الخليط فوق البوطه باش يسخن. غنضيف هنا واحد الخميره، وغادا نبسبس هاد
الدقيق وهاد كيف ما قلت لكم عندي هنا واحد شوي ديال الخميره، وضفت اصفر بيضه، صافي. كيف ما قلت لكم تقطع ليا التصور، سمحوا لي. جبت هذا الخليط ديال الخل والماء، هذاك الماء تاع الزهر هو اللي غادي نجمع به العجينه وغادي ندلكها مزيان. غادي نجمعها وغنديرها غير فوق الرخامه هكا غندلكها. خاص العجينه تكون قاصحه. صافي تقريبا يعني هاد الماء الزهر اللي ضفت 250 مليلتر يعني راه كافيه. غادا غير ندلكها صافي ونرجع معكم ان شاء الله. هانتوما كيف ما شفتوا انا غندلكها مزيان. شفتوا خاصها تكون ما قاصحاش وما جاري وما مرخوفاش ثاني بزاف. صافي انا ندلك غير واحد شويه، غير 5 دقائق ونديرها هكا كويرات، نطلقها بالمدلك باش كنسمنه ونرجع ان شاء الله باش نشكلوا الشباكيه ديالنا. هانتوما من بعد ما عجنتها نديرها هكا كرات. هانتوما ضروري تغربلوها هكا نافع حبه الحلاوه، حيتاش واخا كطحنيهم كيبقاو هكا فيهم شي حبيبات قاصحين. الا ما غربلتهمش راه هادوك الحبيبات غادي يشرقوا لكم الورقه وغادي يعذبوكم هكا في الخدمه. صافي غنجيب المدلك ونرجع معكم. صافي كيف ما شفتوا انا غنطلقها دابا. ضروري هاد العمليه هكا باش تجينا شباكيه مجعبه. صافي غنجيب بلاستيك وغادا ندير فيه العجينه ديالي، نخليها ترتاح واحد 10 دقائق، غير 10 دقائق ونبدا نخدم ان شاء الله.
صافي غنكمل هاد الكويره اللي باقا ليا ونرجع معكم ان شاء الله. صافي نجيب هكا واحد البلاصتيكه وغندير فيها هاد العجينه ونخليها تطيح 10 دقائق. صافي البنات كيف ما شفتوا انا راني متخدمه، يعني خرجت السيري بقات ليا غير هذه وحده. صافي كيف ما شفتوا هاد الوحده غنشدها ونطلقها هكا بالمدلك. كيف ما شفتوا ملي كنديروا العجينه هكا في البلاستيك كيبقى يعني كيرطب، كيولي ساهل اننا نخدموا به. نتوما غير شويه ماشي بزاف، ما تطلقوهاش بزاف، وغنشدها وغنقسمها على 6. هانتوما غير سمحوا لي راه العصا ما مساعدانيش. هانتوما غنقسمها هكا غنقسمها على 6 وغادي نرجعها للبلاستيك. هانتوما نخلي غير وحده اللي غنخدم بها ونخلي هذه قدامي باش مره نجبد منها وحيده. هذه غادي نطلقها هكا بالمدلك بعدا. عاد فاش غادي نديرها في الوراقه. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش الوراقه يعني راه ساهله وما كتاخذش هكا وقت، غير جربوا البنات هاد الطريقه. صافي نشد هادي ونخرج هنا في النمره 4. انا ملي درت النمره 5 خرجت هذه رقيقه بزاف وهكا تشرقات لي، يعني تقطعات ليا. ناخذ هكا مدلك صافي وغادا نحيد هاد الجوانب. هانتوما نحاولوا اننا ما نضيعوش العجينه. صافي كيف ما شفتوا كنتمنى باش يكون واضح. هانتوما وغادا نقطع 1 2 3 4 والخامسه نقطع 1 2 3 4 والخامسه نقطع 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 والخامسه نقطع. غير سمحوا لي. هانتوما هادي غنجيبها نتكي على هاد الخي، غنوز وحده اللي هي الاولى ونتكي على هاد الثالثه وغادا الرابعه نحيدها ونحطها هكا على الخامسه ونشد صبعي هكا ونهادو هاد القنيتات غادا ندير لهم هانتوما غنشد وغادا نقرم هذه من هنا وهذه من هنا. اذا كانت زياده غناخذ هكا واحد الموس وغادا نحيدهم هكا ونعاود نقرم. كتجي وريضه. هانتوما كتجي وريضه بحال هكا على هذا الشكل. غنعاود معاكم. كنشد هذه كنتكي على هذه ونرخي هذه. هانتوما وكنرخي هذه وهاد الجوج كنحط وهاد الجوج كنحطهم على هاد الاخره وكندير لصبعي هكا وكنلاقي هاد الجوج كنلاقيهم هكا
صافي. وكتجي وريضه على هذا الشكل. هادو هانتوما البنات، كنجيب هادي كنهزها وكنرخي وحده. هانتوما رخيت وحده وهادي كنجيبها على عند هادي، كنرخي تاني وحده وكنحطها، وكنجيب هاد القنيتات كندير لهم ها كنجيب واحد السكين وكنقص هذوك الجوانب، كتجي وريضه على هذا الشكل. نعاود معكم وحيده اخرى. كنجيب هادي كنطلق وحده كنطلق تاني وحده وكنجيب هادي على هادي وهادي كنديرها هكا. هانتو يعني راه ساهله. هانتو كنطلق وحده وكنشد وحده وكنطلق تاني وحده وكنجيبها هكا وكنجيب هادي على هادي حتى يجي صافي على هذا الشكل. ملي غادا نكمل غندوزو ان شاء الله للقليه. صافي البنات كيف ما شفتوا يعني من بعد ما ساليت الشباك عمرتها هكا المقله بالزيت وبديت كنقلي. هانتوما عمرت المقله كامله وانا راني بديت يعني قليت القليه الاولى. هانتوما ها هي نحاولوا هكا حتى شي راه كتجي شيشه. نهز العسل راه ثقيل هكا باش يشد لينا في الشباكيه، نهز العسل ونديرو هكا على شباكيه بلا الخلقه ديالنا. هكا باش ما تهرش لينا. شفتوا هي وحيده تهرسات غير بشويه البنات باش ما تهرش ليكم يعني ما تخسرش ليكم شباكيه وما تهرش. نهزوا العسل هكا ونديروه على الشباكيه ديالنا. صافي غنخليه هكا هادي القليه الاولى هكا على ما نطيب هكا على ما نطيب هاد الشباكيه اللي عندي هنا. وهي راه كنخليها هكا صفرة ما تنحمرهاش. انا نوريكم واحد شويه ونقلبها. هنا جبت الكسكاس تاع البرمه وحطيتها هكا فوق الطبسيل اللي غادي هكا تسقطر ليا من العسل. وعندي هنا الزرجلان اللي محمر، ها هو الزرجلان اللي محمر اللي غادي ندردر هكا على الشباكيه.
المهم هانتوما معايا يعني اي حاجه درتها غنشاركها معاكم. صافي البنات ملي كتقرب طيب ليا المقله الثانيه كنبدا هكا نصفي، كنهز هكا ونحط. هانتوما كي كتجي، هانتوما راه كتجي مشبكه وزوينه، غنحاولوا لها باش ما تهرش لينا غير بشويه، وكتجي شاربه العسل. هانتوما كتجي فنه، غير جربوها وانا متاكده غادي تعجبكم. صافي نقلب هادي. هانتوما دابا نقلبها كامله ونخليها واحد شوي عاد باش ان شاء الله نحيدها. كتجي هشيشه كتذوب في الفم وكتجي بنينه يعني، وكيف ما شفتوا يعني ما فيهاش هكا شي مقادير كتير، وحاجه الدار ماشي بحال هكا حاجه الزنقه، يعني ماشي بحال هكا تاخديها من الزنقه. صافي صافي لما تحمر ليا غنحيد هاد الشباكيه اللي باقا ليا هنا. كيف ما شفتوا العسل راه ثقيل، هانتوما شفتوا العسل راه ثقيل، راني مصايبه غير في الدار. المهم ما عرفتش العسل واش غنحطو لكم قبل من شباكيه ولا شباكيه المهم انا نشوف، نحاول انني نحط لكم العسل قبل من ما نحط شباكيه. غنشارك معكم ان شاء الله بوشنيخه ونسل الطير. هانتوما غير حدو معاها راه كتجي هشيشه لا تعود تهرس ليكم. هانتوما هادو راه تهرسوا ليا، هانتوما نوريكم. نجيب واحد الطبيسي ونحطها كل تهرست لي شي حاجه نحطها فيها. هانتوما راه هشيشه صافي انا دايره صفايه الزيت ودايره وحده تاع العسل. غنبدا هادو هكا نخليهم غير بحال هكا، ولكن ملي كنديرهم في العسل كيتبدل لهم اللون. هادو باقيين واحد شويه باقي. صافي وهانتوما هادي اللي طابت هكا غندير لها درتها في العسل، ندردر عليها الزجاج بحال هكا غير شويه ماشي بزاف. صافي غنبقى هكا حتى نكمل الكميه اللي عندي هانتوما ونرجع معكم ان شاء الله. المهم بنات هي هذه الشباكيه ديالنا من بعد ما طابت وبجدات كتجي على هذا الشكل، كتجي زوينه وبنينه وهشيشه. كنتمنى باش تجربوها، انا متاكده الا جربتوها غادي تعجبكم. ونبغي نقول للبنات اللي اول مره كيشوفوا القناه مرحبا بكم، ما تنساوش تضغطوا على زر ابوني، تشتركوا ان شاء الله في القناه وتضغطوا على الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. وكنبغي نقول للمتتبعات ديالي شكرا لكم، الله يخطيكم عليا الله يخليكم ليا. كيف ما شفتوا هي هذه الشباكيه كتجي على هذا الشكل وكتجي هشيشه كتذوب في الفم. المهم انا متاكده الا جربتوها غادا تعجبكم. هانتوما شفتوا
كتجي زوينه وكتجي هشيشه وشاربه العسل، ويمكن نتمنى باش تجربوها، وانا متاكده الا جربتوها غادا تعجبكم. بسلامه عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو جديد، في وصفه جديده، وبوسه كبيره لكم، كنحماق عليكم. بسلامه عليكم.